الحمد لله الذي علم القرآن خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد أعلم الخلق بالله وشب بشريعته وأنصحهم للناس وأنفعهم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبين: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. عباد الله، لقد رفع الله شأن العلم وأهله وبين منزلتهم ومكانتهم، ورفع منزلتهم حيث قال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال نبينا عليه الصلاة والسلام: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. رواه الترمذي. عباد الله، ما أمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم بالاستزادة من شيء إلا من العلم، حيث قال: وقل رب زدني علما. أيها المستمعون الكرام، ولقد منع الله تعالى المساواة بين العالم والجاهل لما يختص به العالم من فضيلة العلم ونور المعرفة، كما قال جل جلاله وعم نواله في كلامه المبين: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. لأن العلم شرف لا قدر له، ولا يجهر قدر العلم وفضله إلا الجاهلون. وقال عبد الملك بن مروان لبنيه: يا بني تعلموا العلم فإن كنتم سادة فقتم، وإن كنتم وسدا زدتم، وإن كنتم سوقة عشتم. وقال الشافعي رحمه الله: فمن لم يذق مر التعلم ساعة تجرع ذل الجهل طول حياته، ومن فاته التعليم حال شبابه فكبر عليه 4 لوفاته. عباد الله، العالم بالله وبشريعته هم أهل خشية الله وشهداء الله في الأرض وخلفاء الرسول في أمته. قال ابن عباس رضي الله عنه: العالم بالرحمن من عباده من لم يشرك به شيئا، وأحل الحلال وحرم الحرام، وحفظ وصية الله، وأيقن أنه ملاقيه ومحاسبه بعلمه. وقال الحسن البصري رحمه الله تعالى: العالم من خشي الرحمن بالغيب ورغب فيما رقب الله فيه وزهد فيما سخط الله. ثم تلا هذه الآية: إنما يخشى الله من عباده العلماء. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، ورب حليم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل
وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. عباد الله، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أرض الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ارزقنا حب القراءة والمطالعة، اللهم ارزقنا حب القراءة والمطالعة، اللهم ارزقنا حب القراءة والمطالعة. اللهم إنا نسألك علما لا ينسى، وعلما نافعا، وعملا متقبلا، ورزقا واسعا حلالا طيبا، وشفاء من كل داء. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم،
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر
النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.